هذا القرآن، كلمة قرآن دي ساعة نسمعها نقوم نفهم المقروء، لأن قرآن مصدر، قرأ قرآنا زي غفر غفرانا، وأصبح علما على الكمية الكلامية النازلة من الله على محمد صلى الله عليه وسلم بقصد التحدي، ويسميه الله كتابا. إذن هو قرآن وهو، فإن لاحظت القراءة فهو قرآن، وإن لاحظت الكتابة تسجيلية فهو كتاب. القراءة تستلزم حافظا يقرأ، إنما الكتابة لا تستلزم حافظا مستقبلا لمسجل فيه بالكتابة وبعد ذلك يقرأ من الكتابة. إذن فالقرآن بتسميته قرآنا وبتسميته كتابا دل الله بهذه التسمية على أن القرآن له وسيلتان من وسائل الحفظ، يحفظ في الصدور ويسجل في السطور، زي ما قيل أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى. ولذلك حينما كتب القرآن كان زيد لا يكتب شيئا إلا إذا وجده مكتوبا واثنين حافظينه، يبقى دي بتؤيد. فلم يجد إلا آية واحدة لم يجدها، وجدها مكتوبة ولكنها كانت عند واحد فقط لا عند اثنين، إذن فقاعدته ستشذ. هو مش هيكتب كاتب القرآن ده إلا ما يوجد مكتوبا في السطور، ويكون اثنين من اللي حافظينه في الصدور يقولوا عليه. فوجد آية، هذه الآية لم يجدها محفوظة إلا عند واحد، فعلى قياسه ما كانتش تكتب. ولكن انظروا إلى الخواطر الإيمانية حين يقذفها الله لاستكمال منهجه. يقول هذا الكاتب: فذكرت أن الآية إنما وجدتها عند خزيمة لوحده، هو اللي حفظها. فذكرت كلمة رسول الله في قوله: من شهد له خزيمة فحسبه. الله، كأن النبي أعطى خزيمة نصاب شهادة. ودي لها حادثة، أن رجلا كان رسول الله قد استدان منه دينا، فجاء فقاضى رسول الله على الدين. فلما قاضى رسول الله على الدين الرسول قال: لقد أعطيتك. فقال: ابغني شاهدا. لم يكن أحد مع رسول الله، فجاء خزيمة بن ثابت ده وقال: يا رسول الله، أنا كنت حاضرا وأنت تعطيه هذا الدين. فالدائن سكت خلاص. لكن رسول الله بعد أن انتهى قال: يا خزيمة، أنت لم تكن حاضرا حينما أديت الدين لصاحبه، فكيف قلت أنك أنت كنت معي؟ فقال: يا رسول الله، أصدقك في كل ما جئت به ثم أكذبك في كذا درهم؟ إذن ففقه الرجل استنبط أن رسول الله لا بد أن يكون صادقا، وإن كذبناه في هذه فقد كذبناه في كل استنباط. فرسول الله سر من الاستنباط، وسر من النفسية الصفائية اللي استطاعت أن تأخذ الإيه؟ الحجة. فقال: مثل هذا لا يجب أن يمر عليه مرة، بل لا بد أن يكرم هذا الفهم. فكرم هذا الفهم وقال: من شهد له خزيمة فحسبه. يبقى ما دام خزيمة يشهد يبقى انتهت المسألة. ليه؟ لأنه أحسن الفقه وأحسن الاستنباط، فسجلت الآية. إذن فالقرآن قرآن لأنه يقرأ، وكتاب لأنه يكتب. القرآن ده